الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما تعلمنا وزدنا علما وعملا. قبل أن نستكمل ما توقفنا عليه في هذا المتن العظيم، وبما أن اليوم هو اليوم 8 من محرم وغدا هو اليوم 9، فيحسن أن نذكر بفضيلة من الفضائل التي لا تخفى عليكم، وإنما نذكر بها من باب قول الله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وابن كثير عليه رحمة الله حين تحدث عن معنى الذكرى في هذه الآية قال: الذكرى تكون لمن يعلم. وأنتم تعلمون جميعا أن هذا الشهر الذي قد أظلنا هو شهر الله المحرم، والنبي عليه الصلاة والسلام قد نقل عنه أبو هريرة وغيره أنه أوصى بكثرة الصيام في هذا الشهر، وكانت هذه العبادة متعلقة بهذا الشهر من أجل اليوم 10 فيه الذي هو يوم عاشوراء. وأنا أعلم أن الجميع يعرف فضيلة هذا اليوم، لكن أريد أن أذكر بعض الأمور المتعلقة به مما قد لا يذكر دائما عند الحديث عن صيام يوم عاشوراء وصيام يوم قبله أو بعده. أولا، لابد أن نعلم أن صيام هذا اليوم كانت تفعله حتى كفار قريش قبل الإسلام، حتى النبي عليه الصلاة والسلام صام هذا اليوم قبل أن يبعث صلى الله عليه وسلم، وهذا يدل على أن صيامه كان متأكدا. ويذكر في سبب صيام قريش لهذا اليوم يوم عاشوراء أنها أذنبت ذنبا ثم سألت في شرائع من سبق فقيل لهم: صوموا اليوم 10، فأصبحوا يصومونه. ونقل هذا عكرمة وغيره من أدرك أولئك القوم في ذلك الزمان. كذلك مما ذكره العلماء أن الصيام في شهر الله المحرم ليوم عاشوراء يأتي بعد ذو الحجة، وذو الحجة كما نعرف جميعا شهر محرم، ومشروع فيه كثرة الصيام في العشر الأول، وكذلك مشروع فيه ومؤكد فيه الصيام في يوم عرفة لغير الحاج، وكذلك هناك صيام لمن لم يستطع أن يؤدي فدية عليه أو هديا عليه في أيام الحج. ثم يأتي محرم موصى فيه بكثرة الصيام بما في ذلك اليوم 9 والعاشر. قال ابن رجب: فإذا اختتم العبد عامه بطاعة وعبادة وافتتح عامه بطاعة وعبادة رجي له أن يكون ما بين العامين عمل طاعة وعبادة. وهذه فضيلة لا ينبغي أن نغفلها عندما نحرص على أن نستكثر من الطاعة في مبدأ العام أو في ختامه، وقد ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم. كما ثبت في صحيح مسلم أن النبي عليه الصلاة والسلام قال عن يوم عرفة أنه يحتسب على الله أن يكفر سنة قبله وسنة بعده. وفي نفس الحديث قال: وصيام عاشوراء يكفر سنة قبله. إذن صيام عاشوراء يكفر سنة، أما صيام يوم عرفة فيكفر سنتين. ثم قال عليه الصلاة والسلام: لئن عشت إلى قابل لأصومن 9، وال9 يوم غد، وهذا الأقرب للسنة. فالنبي عليه الصلاة والسلام صام 10 وأمر بصيام أو حث على صيام 9. ومن حرص النبي عليه الصلاة والسلام على صيام اليوم 10 وحرص الصحابة كذلك على هذا أنه عليه الصلاة والسلام كان يتحراه حتى بعد أن صار تطوعا.
ونحن نعلم أن صيام عاشوراء كان واجبا ولم يوجب إلا مرة واحدة، يعني ما صامه النبي عليه الصلاة والسلام واجبا إلا مرة واحدة، وفي نفس العام فرض رمضان وأصبح صيام عاشوراء تطوعا، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. والبعض يفهم من كلمة تركه يعني إنه ما يصوم، لا، هو المقصود من كلمة تركه يعني النبي صلى الله عليه وسلم خير الصحابة في ذلك مع فرضية صيام رمضان، وليس لأنه لم يرغب في صيام اليوم العاشر. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يتحرى صيامه. الصحابة كانوا يتحرون أيضا، بل ويصومون صبيانهم، فإذا شعروا بالجوع أعطوهم اللعبة من العهن حتى ينشغلوا بها إلى أن يحين موعد الإفطار. إذن الصيام لهذا اليوم له مزية، فينبغي لطالب العلم أن يحرص، وهو أولى بحرص من غيره على صيامه، حتى أن الإمام أحمد رحمه الله كان يرى بصيام اليوم العاشر حتى في السفر، وكان ابن عباس والزهري لا يتركون صيامه في السفر في اليوم العاشر بالذات، مع أنهم يترخصون في رمضان ويفطرون في حال السفر. إذن هذا كله يدعونا إلى المحافظة على أن نأتي بهذه العبادة، وأسأل الله جل وعلا أن يرزقنا فيها القبول. أعود إلى ما توقفنا عليه، وكنا قد توقفنا قبل الصلاة. توقفنا على أن اختلاف السلف في التفسير يدور على 4 أصناف. قلنا اختلاف العبارة مع اتحاد المعنى المسمى، وأن يذكر من الاسم العام أمثلة له، وقلنا ثمة صنفان آخران لم يذكرهما المؤلف في البداية مع الأصناف الأولى، ولكنه ذكرها بعد أن تحدث عن أسباب النزول، وهما التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة، ما يكون اللفظ فيه محتملا لأمرين، لكونه مشتركا أو مشتركا، ولكونه متواطئا. اقرأ يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال أبو العباس أحمد بن تيمية رحمه الله: وقد يجيء كثيرا من هذا الباب قولهم هذه الآية نزلت في كذا، لا سيما إن كان المذكور شخصا، كأسباب النزول المذكورة في التفسير، كقولهم إن آية المظاهر نزلت في امرأة أوس بن الصامت، وإن آية اللعان نزلت في عويمر العجلاني أو هلال بن أمية، وإن آية الكلالة نزلت في جابر بن عبد الله، وإن قوله وأن يحكم بينهم بما أنزل الله نزلت في بني قريظة والنضير، وإن قوله ومن يولهم يومئذ دبره نزلت في بدر، وإن قوله شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت نزلت في قضية تميم الداري وعدي بن بداء، وقول أبي أيوب رضي الله عنه إن قوله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة نزلت فينا معشر الأنصار الحديث. ونظائر هذا كثير مما يذكرون أنه نزل في قوم من المشركين بمكة، أو في قوم من أهل الكتاب اليهود والنصارى، أو في قوم من المؤمنين، فالذين قالوا ذلك. طيب، نكتب على هذا المقطع إلى قوله أو في قوم من المؤمنين ذكر النزول أو ذكر النزول نوع من التفسير بالمثال. ذكر النزول نوع من التفسير بالمثال. أكمل. فالذين قالوا ذلك لم يقصدوا أن حكم الآية مختص بأولئك الأعيان دون غيرهم، فإن هذا لا يقوله مسلم ولا عاقل على الإطلاق. والناس وإن تنازعوا في اللفظ العام الوارد على سبب هل يختص بسببه، فلم يقل أحد من علماء المسلمين إن عمومات الكتاب والسنة تختص بالشخص المعين، وإنما غاية ما يقال إنها تختص بنوع ذلك الشخص فتعم ما يشبهه، لا يكون العموم فيها بحسب اللفظ. مرة ثانية أعد العبارة: إنها تختص، وإنما غاية ما يقال إنها تختص بنوع ذلك الشخص فتعم ما يشبهه. أعتقد أنها فيعم ما يشبهه. طيب، عدلوها عندكم. أحسن الله إليك. أكمل. فيعم ما يشبهه لا يكون العموم ولا يكون العموم فيها بحسب اللفظ. نعم.
طبعا هذا المقطع اكتبوا عليه تنازع الناس في اللفظ العام الوارد على سبب. تنازع الناس في اللفظ العام الوارد على سبب. والآية التي لها سبب معين إن كانت أمرا أو نهيا فهي متناولة لذلك الشخص وغيره ممن كان بمنزلته، وإن كان خبرا بمدح أو ذم فهي متناولة لذلك الشخص ولمن كان بمنزلته. وهي متناولة لذلك الشخص وغيره ممن كان بمنزلته، هكذا صحيحوها. فهي متناولة لذلك الشخص وغيره ممن كان بمنزلته. طبعا هذه تابعة للمقطع السابق. نعم. ومعرفة سبب النزول. ومعرفة سبب النزول يعين على فهم الآية، فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب ولهذا كان أصح قولي الفقهاء أنه إذا لم يعرف ما نواه الحالف رجع إلى سبب يمينه وما هيجها وآثارها. رجع إلى سبب يمينه وما هيجها وأثارها. اكتبوا على هذا المقطع: معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية. معرفة السبب النزول يعين على فهم الآية. وقولهم نزلت هذه الآية في كذا يراد به تارة أنه سبب النزول، ويراد به تارة أن ذلك داخل في الآية وإن لم يكن السبب، كما تقول عني بهذه الآية كذا. وقد تنازع. طبعا هذا نكتب عليه أيضا: مراد السلف بقولهم نزلت هذه الآية في كذا. نعم، مراد السلف بقولهم نزلت هذه الآية في كذا. وقد تنازع العلماء في قول الصاحب نزلت هذه الآية في كذا هل يجري مجرى المسند كما يذكر السبب الذي أنزلت لأجله، أو يجري مجرى التفسير منه الذي ليس بمسند، فالبخاري يدخله في المسند وغيره لا يدخله في المسند، وأكثر المساند على هذا الاصطلاح كمسند أحمد وغيره، بخلاف ما إذا ذكر سببا نزلت عقبه فإنهم كلهم يدخلون مثل هذا في المسند. وإذا عرف هذا فقول أحدهم نزلت في كذا لا ينافي قول الآخرين نزلت في كذا إذا كان اللفظ يتناولهما كما ذكرناه في التفسير بالمثال. اكتبوا على هذا المقطع كاملا: اختلاف العلماء في قول الصحابي نزلت هذه الآية في كذا هل هو مسند أو لا. اختلاف العلماء في قول الصحابي نزلت هذه الآية في كذا هل هو مسند أم لا. بنأتي له بعد قليل، بنأتي له. وإذا ذكر أحدهم لها سببا نزلت لأجله وذكر الآخر سببا فقد يمكن صدقهما بأن تكون نزلت عقيب تلك الأسباب، أو تكون نزلت مرتين، مرة لهذا السبب ومرة لهذا السبب. وهذان الصنفان اللذان ذكرنا. طبعا هذا المقطع نكتب عليه الاحتمالات الواردة على اختلاف سبب النزول. الاحتمالات الواردة على اختلاف سبب النزول. نعم. وهذان الصنفان اللذان ذكرناهما في تنوع التفسير تارة لتنوع الأسماء والصفات، وتارة لذكر بعض أنواع المسمى وأقسامه كالتمثيلات، هي الغالب في تفسير سلف الأمة الذي يظن أنه مختلف. طيب، يقف على هذا. هذا المقطع اللي سمعناه قبل قليل يتحدث فيه شيخ الإسلام رحمه الله عن تنبيهات متعلقة بأسباب النزول. والحقيقة أن الحديث عن أسباب النزول كما بينا قبل صلاة العصر نحتاج فيه أولا إلى أن نقف مع معرفة ما معنى سبب النزول. وعرفه أحد الإخوة عندما سألناه أنه ما نزل قرآن بشأنه وقت وقوعه. سبب النزول هو ما نزل قرآن بشأنه وقت وقوعه. هذا أسباب النزول عندما نتحدث عنها نحن لا نتحدث عن اجتهادات لأقوال عند الصحابة أو أقوال عند التابعين، وإنما نحن نتحدث عن مرويات
نقلت في أسباب النزول عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن الصحابة وعن التابعين. ولهذا عمدة كتب أسباب النزول اللي ينبغي أن يجعلها طالب العلم نصب عينيه كتاب أسباب النزول للإمام الواحدي، كتاب أسباب النزول للإمام الواحدي. والإمام الواحدي إمام متقدم في التفسير، وله تفسير مشهور ومعروف وهو تفسير البسيط، وهذا التفسير محقق في نسخة لا تباع في جامعة الإمام. وأيضا اختصره الإمام الواحدي في الوسيط، ثم اختصره بعد ذلك في الوجيز، وكلاهم أو جميعهم للإمام الواحدي رحمه الله. الإمام الواحدي جمع في أسباب النزول أو في هذا الكتاب جملة من أسباب النزول المروية عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يستقصيها كلها. ولذلك نحتاج أن نعود أيضا إلى كتاب لباب النقول في أسباب النزول، وهذا الكتاب جمع مجموعة كبيرة من المرويات في أسباب النزول. طبعا لماذا احنا نقول أسباب النزول؟ نحتاج نعود إلى كتب معينة، لأن أسباب النزول وقع فيها خلط كثير، فظن البعض أن ما روي في هذه الآية سبب نزول وهو ليس سبب نزول، وبعضهم ظن أنه سبب نزول صريح أو صحيح وهو ليس كذلك. ولهذا معرفة التأصيل لأسباب النزول لطالب العلم مطلب، لكن نحن هنا سنقتصر على ما أورده شيخ الإسلام رحمه الله من تنبيهات، ونحاول أننا نعرج من خلال هذه التنبيهات على بعض القضايا المتعلقة بها. أول تنبيه سنقف معه فيما قرأناه عن شيخ الإسلام في هذا المتن، أن أقوال السلف في بيان أسباب النزول يعد من باب المثال، ولا يقصدون أن حكم الآية مختص بمن نزلت فيه. هذا أول تنبيه مهم أن يتنبه له طالب العلم في أسباب النزول، أن جميع أقوال السلف في أسباب النزول تعد من باب المثال. إيش يعني من باب المثال؟ مثل ما تكلمنا في المجلس السابق وقلنا أن تعدد الأوصاف للمسمى إنما هو من باب المثال، وهذا مثله أيضا، وسيتضح لنا هذا عندما نأخذ مثالا عمليا. ولهذا شيخ الإسلام في المقدمة قال: وقد يجيء كثيرا من هذا الباب قولهم هذه الآية نزلت في كذا، لا سيما إن كان المذكور شخصا، كأسباب النزول المذكورة في التفسير، كقولهم إن آية الظهار نزلت في امرأة أوس بن الصامت. احنا نعرف كلنا أن مطلع سورة المجادلة نزل في زوجة أوس بن الصامت، واسمها خولة بنت ثعلب. ونعرف أيضا أن آية اللعان بعدها نزلت في عويمر العجلاني أو هلال ابن أمية على خلاف. ونعرف أيضا أن آية الكلالة آخر سورة النساء نزلت في جابر ابن عبد الله. عندما نعدد هذه الأسباب ونقول بأن آية الظهار نزلت في امرأة أوس، وآية اللعان نزلت في عويمر، وآية الكلالة نزلت في جابر، نحن الآن نذكر أشخاصا نزلت فيهم الآيات، لا يلزم من ذلك أن الحكم خاص بهذا الشخص، فإنما هو شخص كان سببا في نزول الحكم، والحكم تشريع للأمة. هذه مسألة مهمة يجب أن نتنبه إليها. ولاحظوا معي أن هذه الأمثلة اللي ذكرها شيخ الإسلام أمثلة مرتبطة بأحكام قطعية، يعني ما هي أحكام ظنية. الظهار إذا قال الرجل لزوجته أنت علي كظهر أمي،
ترتب على هذا أحكام معينة فهي تحرم عليه، وعليه كفارة إما عتق رقبة وإما صيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع إطعام. إذن المسألة فيها أحكام مترتبة من أجل هذا الفعل العظيم. بل حتى عندما نتأمل في سبب النزول الذي نزلت فيه هذه الآية أو الذي جاءت فيه المجادلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نلحظ أن عائشة رضي الله عنها كانت تقول: والله ما كان بيني وبينها إلا ستار، ولا أسمع ما تقول للنبي عليه الصلاة والسلام. ثم يسمعها الله من فوق 7 سماوات وينزل فيها قرآنا: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. آية اللعان في قصة عويمر العجلاني، وقيل أنه هلال بن أمية. هلال بن أمية مر أيضا في آية أخرى، من يعرفها؟ تفضل يا شيخ. في آية إيش؟ 3 الذين خلفوا. هلال بن أمية كان واحدا منهم. هلال بن أمية رضي الله عنه عندما نزلت آيات اللعان وقيل أنه عويمر، ما كان قد افتأت على زوجه بما قاله للنبي عليه الصلاة والسلام، ولكنه رآه ولم تكن معه بينة. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان جوابه الأول: البينة أو حد في ظهرك. فقال: يا رسول الله، ألا الرجل قد أصاب من أهلي ثم يقام علي الحد؟ والله لينزلن الله في قرآنا. فنزلت الآية، آيات اللعان. ليس العجيب فقط في نزول آيات اللعان، ولكن العجيب فيما حصل بعد ذلك. وأنا أنصحكم حقيقة بأن تقتنوا تفسير آيات الأحكام للشيخ الدكتور سليمان اللاحي، هذا في جامعة القصيم، جمع جميع آيات الأحكام في كتاب واحد، وهذا أظنه 9 مجلدات أو أكثر، وفصل في آيات الأحكام كل ما يتعلق بها من أسباب النزول، من بيان معاني الغريب، من أقوال المفسرين في هذه الآية، وبأسلوب تستطيع أن تقرأ وتستوعب. فأنا أنصحكم حقيقة باقتنائه وقراءته. منها كتاب في البداية نزل مستقلا، وهو انشراح الصدور فيما جاء في تفسير سورة النور، وتحدث فيها بهذا الذي أنقله لكم. فالشاهد أن هذه المرأة عندما جيء بها للنبي صلى الله عليه وسلم من أجل أن تقر حتى يقام عليها الحد أو تنكر، فالمرأة أنكرت. ولذلك لما نزلت آيات اللعان، نزلت آيات اللعان بذكر اللعن للرجل والغضب لمن؟ للمرأة. ولهذا عندما حلفت اليمين الأول والثاني والثالث، النبي صلى الله عليه وسلم استوقفها وذكرها بأن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة، فقالت: والله لا أفضح قومي سائر اليوم. ثم قالت: وأن عليها غضب الله إن كان من الصادقين. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لقد استوجبت غضب الله عليها. إذن الشاهد في هذا كله أن هذه أسباب النزول هي ليست فقط من أجل أن نعرف الآية نزلت في ماذا، لا، أسباب النزول تكشف لنا مدلولات تتعلق بالأحكام، نستطيع من خلالها نتوصل إلى أحكام جزئية ما كانت لتظهر لنا ولا لنعرفها لولا أننا وقفنا على الأثر الوارد في سبب النزول. ولذلك أسباب النزول مرويات، بل هي عند بعض أهل العلم مثل البخاري وغيره يعتبرها من المسند الذي لا ينبغي أن نتجاوزه، كما سيأتي معنا بعد قليل. من الأمثلة اللي ذكرها شيخ الإسلام أيضا قال: وأن قوله وأن يحكم بينهم بما أنزل الله نزلت في بني قريظة والنضير. وأن قوله ومن يولهم يومئذ دبره نزلت في بدر. وأن قوله شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت نزلت في قضية تميم الداري وعدي ابن بداء. وقول أبي أيوب إن قوله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة نزلت في معشر الأنصار. ونظائر هذا كثير، مما يذكرون أنه نزل في قوم من المشركين بمكة أو في قوم من أهل الكتاب
اليهود والنصارى أو في قوم من المؤمنين، فالذين قالوا ذلك، هذا هو الشاهد عندنا، لم يقصدوا أن حكم الآية مختص بأولئك الأعيان دون غيرهم، فإن هذا لا يقوله مسلم ولا عاقل على الإطلاق. إذا لا يأتينا إنسان ويرد حكما شرعيا كان له سبب نزول ويظن أن هذا الحكم متعلق بالسبب، وإنما في الغالب أسباب النزول إنما هي ذكر لأعيان والأحكام عامة، كما يحصل هذا في بعض الأوامر التي أمر بها النبي عليه الصلاة والسلام والأمر له أمر لأمته، وليس هذا مطلقا. في هناك أمور أمر فيها النبي صلى الله عليه وسلم والأمر خاص به، أما في أسباب النزول فالغالب فيها أنها في الأحكام ليست خاصة بالأعيان. في تنبيه آخر وهذا مهم أيضا، أسباب النزول سواء كانت صريحة أم غير صريحة، فإن هذا الكلام اللي ذكر شيخ الإسلام من أنه لا يرتبط بالأعيان يشملها. يعني لا يجي واحد يقول أن هذا خاص بسبب النزول المباشر أو الصريح. طبعا إيش معنى السبب نزول مباشر وصريح ببينه إن شاء الله بعد قليل، لكن يهمنا نفهم الآن أن هذا يشمل أنواع أسباب النزول. وليس بالإطلاق هنا، وإن كان هنا يصح أن يقال هذا الكلام، ولهذا قررها العلماء في أسباب النزول قاعدة العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، وسيأتينا هذا في تعدد أسباب النزول بعد قليل. بس الآن إحنا يهمنا هنا أن نفهم أن سبب النزول لا يرتبط بالعين، وإنما الحكم لا يرتبط بالعين، وإنما هو حكم عام. هذا المقصد الآن. لكن لما تأتينا تعدد أسباب النزول بعد قليل سنتكلم عن هذه القاعدة. التنبيه الثاني الذي سننبه عليه: حكم اللفظ العام الوارد على سبب خاص. حكم اللفظ العام الوارد على سبب خاص، وهذا في عدة مسائل. المسألة الأولى أن الآية لا تختص بالشخص المعين دون غيره، والمسألة الثانية دخول ما يشبه حال ذلك الشخص في معنى الآية الواردة، ويكون بطريقين: إما أن يكون من باب تعميم اللفظ فيكون السبب المذكور مثالا لهذا اللفظ العام، وإما أن يكون دخوله من باب القياس. إيش معنى هذا الكلام؟ شيخ الإسلام رحمه الله يقول: والناس وإن تنازعوا في اللفظ العام الوارد على سبب النزول هل يختص بسببه أم لا، فلم يقل أحد من علماء المسلمين أن عمومات الكتاب والسنة تختص بالشخص المعين، وإنما غاية ما يقال إنها تختص بنوع ذلك الشخص فيعم ما يشبهه، ولا يكون العموم فيها بحسب اللفظ. والآية التي لها السبب المعين إن كانت أمرا ونهيا فهي متناولة لذلك الشخص ولغيره ممن كان بمنزلته، وإن كانت خبرا بمدح أو ذم فهي متناولة لذلك الشخص وغيره ممن كان بمنزلته أيضا. يتضح هذا الكلام بالمثال، وسنأخذ هذه الأمثلة على المسائل المتعلقة بهذا التنبيه. المسألة الأولى قلنا أن الآية لا تختص بالشخص المعين دون غيره. مثال ذلك ما رواه البخاري في صحيحه عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره، فأنزل الله: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. فقال الرجل: يا رسول الله ألي هذا؟ قال: لجميع أمتي كلهم. الآن العين الذي وقع منه الحادثة من هو؟ الرجل الذي أصاب من امرأة قبلة، فنزلت الآية: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات.
هذه الآية عندما نزلت هي نزلت بعد الحادثة. نزولها بعد الحادثة لا يعني أنها آية خاصة بفعل هذا الرجل، بفعل عين هذا الرجل، وإنما هو تشريع عام لمن يأتي بعده. ولهذا قلنا بأن الآية لا تختص بالشخص المعين دون غيره. مثال آخر ما جاء في تفسير قوله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. روى البخاري عن عبد الله بن معقل قال: جلست إلى كعب بن عجرة فسألته عن الفدية فقال: نزلت في خاصة. يعني كعب بن عجرة يقول لعبد الله بن معقل أن ففدية من صيام أو صدقة أو نسك نزلت فيه، يعني نزلت بسببه. طبعا هو كان جلده يتطاير عنه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يلبس ويفدي. قال: نزلت في خاصة وهي لكم عامة. حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكعب بن عجرة: ما كنت أظن أنه بلغ بك ما أرى، ما كنت أرى الجهد بلغ منك ما أرى، تجد شاة؟ فقلت: لا. فقال: فصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين لكل مسكين نصف صاع. أخذ منها العلماء بعد ذلك أن هذه فدية الأذى الذي يصيب الإنسان عندما يكون في الحج من مرض أو نحوه. إذن هذا مثال آخر يبين لنا أن العين كانت سببا في نزول الحكم، ولم يكن حكما خاصا بها، وإنما كان عاما لمن بعده. ننتقل للمسألة الثانية في هذا التنبيه، وهي دخول ما يشبه حال ذلك الشخص في معنى الآية الواردة على سبب. وهذا يكون بطريقين: الطريق الأول أن يكون من باب تعميم اللفظ فيكون السبب المذكور مثالا لهذا اللفظ العام. الثاني أن يكون دخوله من باب القياس، وهو معنى قول شيخ الإسلام: وإنما غاية ما يقال إنها تختص بنوع ذلك الشخص فتعم ما يشبهه، ولا يكون العموم فيها بحسب اللفظ، يعني أن يكون بحسب القياس. خلونا نأخذ الآن المثال ونحاول أن نفهم من خلال المثال. في قول الله تعالى: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. لاحظوا معي في النوع الأول من المسألة الثانية، قلنا أن يكون من باب تعميم اللفظ فيكون السبب المذكور مثالا لللفظ العام. المسألة الثانية ذكرناها قبل قليل: دخول ما يشبه حال ذلك الشخص. الآن قوله تعالى: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. قال ابن كثير: وقد ذكر غير واحد من المفسرين أنها نزلت في من؟ في أبو بكر الصديق. يعني هذا يكاد يكون شبه جماعة، أنها نزلت في أبو بكر الصديق. طيب لاحظوا المسألة: دخول ما يشبه حال ذلك الشخص. الآن أبو بكر الصديق نزل فيها قوله تعالى: سيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. سيأتينا أشخاص آخرون يفعلون كفعل أبي بكر الصديق، أشخاص آخرين سيصنعون مثل ما صنع أبو بكر الصديق، فنقول دخول ما يشبه حال أبي بكر في معنى هذه الآية. دخول ما يشبه حال الشخص يعني ما يشبه حال من؟ أبي بكر في معنى هذه الآية. طيب هذا الدخول كيف يكون؟ سيكون بطريقتين. الطريقة الأولى أن يكون من باب تعميم اللفظ، يعني قوله تعالى: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، هذا لفظ عام يشمل كل من ينطبق عليه ما كان يفعل أبو بكر، فنقول هنا أن هذا من باب تعميم اللفظ. وأن يكون دخوله من باب القياس، يعني نقيس حال هذا الشخص على حال أبي بكر، فنقول إذن أن هذا من ما يدخل تحت هذه الآية. إذن هذه الطريقة
الثانية أو هذه المسألة الثانية التي ينظر فيها إلى أسباب النزول. إذن هي ليست مثل المسألة الأولى، لا، هنا نظر إليها بطريقة مختلفة، أننا نظرنا إلى حال الأشخاص أو نظرنا إلى القياس على حال الشخص، وهذا عندنا يدخل تحت تعميم أسباب النزول، ولكن عمم بطريقة أخرى. خلونا ننتقل الآن إلى التنبيه الثالث. نعم. ولا في أصلا أحد سيقارن أحد بأبي بكر، إحنا لا نتكلم عن أبي بكر هنا، أنا أتكلم هنا عن الصفة اللي فعلها أبو بكر. الله قال وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. هل نستطيع أن نجزم أن هذه الآية حكمها لا يختص إلا بأبي بكر؟ غير صحيح، لكن نجزم أن أبو بكر هو رقم واحد في هذه الآية. طيب لو فعل أحد فعله فليس بعزيز على الله أن ينيله هذا الأجر. وهذا احنا نقوله من باب عدم تخصيص أسباب النزول في الأحكام بالأعيان، فهي تشمل الأعيان وتشمل غيرهم أيضا، مثل ما ورد فيما مر معنا لمن قال وعامة، فهذا بين على أن المسألة فيها عموم وليست مسألة خاصة. طيب بس أنا والله أحاول أمشي لأن احنا متأخرين. أنا حاولت والله أن أجيب أمثلة محصورة شوي، لكن طيب خلي يجينا مثال آخر أنا سأنبه عليه بعد قليل. خلونا نأخذ التنبيه الثالث. التنبيه الثالث اللي ذكره المؤلف متعلق بأهمية معرفة أسباب النزول. قال شيخ الإسلام في المقدمة: ومعرفة سبب النزول يعين على فهم الآية، فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب، ولهذا كان أصح قولي الفقهاء أنه إذا لم يعرف ما نواه الحالف رجع إلى سبب يمينه وما هيجها وما أثارها. إذن شيخ الإسلام عليه رحمة الله أراد أن يبين لنا أهمية وأثر معرفة سبب النزول، فيقول بأنه يعين على فهم الآية. خلونا نذهب الآن إلى ما كان مع خولة بنت ثعلبة مع أوس بن الصامت في قصة الظهار، عندما قال لزوجه: أنت علي كظهر أمي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك: والله ما أراك إلا قد حرمت علي. اقرأوا مطلع سورة المجادلة: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. ما الذي فسر لنا صيغة الظهار التي وقعت من أوس بن الصامت على زوجه؟ سبب النزول. لو ما كان عندنا سبب نزول ما عرفنا وش هو هذا الظهار. إذن نحن عندما نتعامل مع أسباب النزول نحن نستطيع أن نفهم من خلال أسباب النزول لماذا نزل هذا الحكم، ماذا يريد الله جل وعلا منا أن نفعل عندما نقرأ هذا النص القرآني. ونحن نعلم كلنا ومتفقين أن الله ما أنزل القرآن هكذا، وإنما أنزله من أجل أن نعلم مراده من كلامه حتى نستطيع أن نعمل. سبب النزول يعين على ذلك. ثم ضرب لهذا شيخ الإسلام مثالا بالحالف، فقال: لم يعرف ما نواه الحالف رجع إلى سبب يمينه. زي لما يأتينا بعض الناس الآن ويقول مثلا: أنا قلت لزوجتي علي الحرام، أو أنا حلفت وقلت علي الحرام ألا أفعل كذا أو أنا أفعل كذا. الآن كلمة علي الحرام، هل هذا حلف؟ هل هذا لفظ شركي؟ هل هذا حلف بالطلاق؟ لا نعلم. طب كيف نعلم؟ يجب أن نستوضح السائل، فيقول السائل: والله أنا كانت نيتي أني أحلف بالله، ولم يكن نيتي أن زوجتي تكون طالق. من خلال ما يقوله السائل سنعطيها الحكم. سبب النزول يعين على مثل هذا الأمر. ولذلك الكلام اللي قال شيخ الإسلام
قريب جدا من كلام الإمام الشاطبي في الموافقات، وأنا نقلته لكم. إيش يقول الشاطبي؟ يقول: معرفة أسباب النزول لازمة لمن أراد علم القرآن. واحد يبغى يتعلم القرآن ويتعلم التفسير وما يعرف أسباب النزول ما بيتعلم شيء. ويقول في موضع آخر: ومعنى معرفة السبب هو معرفة مقتضى الحال، وينشأ عن هذا الوجه، وهو أن الجهل بأسباب التنزيل موقع في الشبه والإشكالات، ومورد للنصوص الظاهرة مورد الإجمال حتى يقع الاختلاف، وذلك مظنة وقوع النزاع. هذا كلام الشاطبي في الموافقات يبين لنا أهمية معرفة أسباب النزول. وهذا اللي جعلني أقول لكم في المجلس السابق أن أصول التفسير نكاد أن نكون أصول فقه، لأن المسألة كلها مسائل تقعيد، مسائل تقعيد. اكتب عندكم مسألة أيضا مهمة، وهي: ما المراد بالسبب النزول عند شيخ الإسلام وعند الإمام الشاطبي رحمهم الله؟ ماذا يقصدون بسبب النزول؟ المقصود هنا سبب النزول الصريح، السبب النزول الذي يعين على فهم الآية، فهم المراد من الآية، هو سبب النزول الصريح. وقد ترد بعض الآيات التي لها سبب صريح ويكون معناها معروفا، يعني ما هو لازم أسباب النزول الصريحة أن يكون معناها غير معروف، ممكن يكون عندنا معنى معروف وله سبب نزول صحيح وصريح. مثال ذلك ما روي في سبب نزول بداية سورة الممتحنة، قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق إلى آخر الآية. فقد ورد في سببها ما حصل من حاطب ابن أبي بلتعة. أنتم تعرفون أن النبي عليه الصلاة والسلام كان قد قال لأهل بدر: اعملوا ما شئتم قد لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم. حاطب بن أبي بلتعة من أهل بدر، ولكن حين جاء إلى المدينة مهاجرا كان قد ترك خلفه أهلا وعيالا ومالا في مكة. والنبي عليه الصلاة والسلام عندما عزم على فتح مكة ما كان يريد أن يعلم أحد من أهل مكة أنه يريد الفتح، فلما جاء الرسولان أدركهما حاطب بن أبي بلتعة وأخبرهما بالخبر، فنزلت هذه الآية. لو افترضنا أن هذه الحادثة لم تقع وأن هذه الآية موجودة، هل معنى هذه الآية ظاهر ولا غير ظاهر؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، ظاهر وصريح، ولا نحتاج إلى أن نعود إلى سبب نزول حتى يبينها. ومع ذلك فعندنا أسباب نزول نزلت في آيات معناها ظاهر، وهذا لا إشكال فيه عندنا في التفسير. مثال آخر ما وقع لعروة بن الزبير في فهمه لقوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. فين الشيخ طلال؟ في جوائز ولا ما في جوائز؟ خلصت الجوائز؟ أني عندي سؤال أبغى أسأله. طيب ركزوا معي. قال: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. نأخذ أولا سبب النزول ثم سأعطيكم السؤال. قال هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: قلت لعائشة زوج النبي وأنا يومئذ حديث السن: أرأيت قول الله إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فما أرى على أحد شيئا ألا يطوف بهما. الآن هذا هشام بن عروة ينقل عن أبيه عروة بن الزبير أنه قال لخالته. من هي خالته؟ عائشة، لأن عائشة أخت أسماء، وأسماء أم عبد الله بن الزبير وأم عروة.
لما سمع هذه الآية إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فهم أنه لا حاجة ولا حرج في ترك الطواف وترك السعي. من اللي فهم هذا الفهم؟ عروة بن الزبير. طيب، لنفترض أن عروة لم يقل هذا الكلام، هل في أحد سيفهم أن معنى الآية فلا جناح عليه أن يطوف بهما أنه لا يطوف؟ ما في أحد بيفهم كذا. ومع ذلك جاء عندنا السبب نزول، فقالت عائشة: كلا، لو كانت كما تقول كانت فلا جناح عليه ألا يطوف بهما. إذن هذه الآية ليس معناها عدم الطواف عند أي إنسان عربي فصيح يفهم اللغة، لكنها سيكون فيها إشكال عند من لا يدرك معاني اللغة الصحيحة، عن الذين لا يدركون هذا المعنى. وإلا فمعنى الآية واضح بأنه لا بد أن يطوف بين الصفا والمروة. طيب، نجي للسؤال الآن الآية تقول فلا جناح عليه أن يطوف بهما. الطواف حول الكعبة أم بين الصفا والمروة؟ يلا، هذا سؤال عليه جائزة مؤجلة إن شاء الله، نأخذها إن شاء الله من الإخوة، ما عليكم. نبغى اللي ما يشاركون معنا سابقا. تفضل يا شيخ. طيب، الآية تقول فمن حج البيت أو اعتمر إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر، الكلام عن إيش؟ الصفا والمروة. فلا جناح عليه أن يطوف، فذكرت الطواف على الصفا والمروة. كيف؟ نعرف هذا الكلام حتى أنا أعرفه. لماذا قال فلا جناح عليه؟ لما قال فلا جناح عليه أن يسعى بينهما كذا بعبارة أخرى من باب التغليب؟ ها الشيخ أحسنت. أصلا هو لا ليس حول الكعبة، لا ليس هذا شيء آخر، كنا بنعطيك الجائزة. ها الشيخ، السعي يسمى إيش؟ لماذا؟ لأنه أصلا هو أشبه بإيش؟ بالطواف. أنت الآن عندما تذهب إلى الصفا وتنزل إلى المروة وترجع إلى الصفا، ماذا يسمى هذا؟ فهو أقرب في الفعل إلى الطواف، وإن كان هو سعيا بين الصفا والمروة، فاللفظ يحتمل الاثنين. وممكن أن يقال أيضا أن المقصود ما يعمل من أعمال الطواف في ذلك المكان، سواء حول الكعبة أو بين الجبلين الصفا والمروة. وترى احنا دائما عندما نتكلم عن الصفا والمروة لا تنظرون أنتم إلى المنطقة المحددة بالأروقة هذه أو الحواجز، لا، ترى كانت أكبر، هي كانت متسعة أصلا، لكن مع التحسينات والتطوير أصبحت بهذا الشكل، إلا أن حدودها لا زالت معروفة كما ذكر ذلك الشيخ عبد الله بن جبرين عليه رحمة الله. إذن ورود سبب نزول في معنى ظاهر هذا موجود ولا إشكال فيه وعليه أمثلة، مع أن السبب نزول صريح، لأنه بعض أحيانا طلبة العلم يعني يحاول إنه يستنبط، يحاول إنه يستخرج فيتكلف، فيأتي يقول ما دام في سبب نزول إذن هناك سر ما أحد وقف عليه، ويحسب أنه أتى بما لم يسبقه إليه أحد. شيخ الإسلام أغلق عليك الباب وقال لك بأنه قد توجد عندنا أسباب نزول صريحة والمعنى ظاهر لا يحتاج إلى سبب نزول. وترى مسألة تكلف الاستنباط هذا يحتاج من طالب العلم أنه يعيد النظر فيه كثيرا. تكلف الاستنباط في النص القرآني يخشى منه اللي ذكر الشيخ قبل في المجلس السابق، بأن يحمل الآية ما لا تحتمل. وذلك الاستنباط ينبغي أن يكون منضبطا وله شروط وضوابط، وفيه الآن مؤلفات موجودة، وإن تيسر معي إن شاء الله في مجلس قادم سأبين لكم إيش المقصود بالاستنباط والتأويل، لأن بعض الإخوة طلب مني أن أبين هذا. طيب، أنتقل الآن إلى مسألة أخرى أيضا، وهي التنبيه الرابع: تعدد صيغ أسباب النزول. إذن أسباب النزول لها عدة صيغ. في صيغ منها أن يقال نزلت هذه الآية في كذا، وهذا من تفسير
المسند. الآن عندما يقول نزلت هذه الآية في كذا، هذا صريح ولا غير صريح؟ هذا صريح مباشر. يعني ما يجي واحد يقول احتمال أنه يقصد شيئا، ما في هذا احتمال، هذا نص صريح على أن الآية نزلت في كذا. هذه الصيغة اللي هي نزلت الآية في كذا تحتمل أمرين، انتبهوا معي، صيغة نزلت هذه الآية في كذا تحتمل أمرين. الأول أن تدل على سبب النزول المباشر، مثل ما قلنا قبل قليل، تدل على سبب النزول المباشر. الأمر الثاني أن يراد بها الاستدلال على الحكم بالآية، وأن هذا الحكم مما يدخل في معناها. هذه مسألة مهمة. إذا عرفنا أنه نزلت الآية في كذا، هذا يدل على التفسير الصريح المباشر، لكن في أمر آخر، وهو أن يراد بها الاستدلال على الحكم بالآية، وأن هذا الحكم مما يدخل في معناها. ولا يمكن أن يعلم المراد بأحدهما، يعني أنه تفسير مباشر أو أنه مستدل به على الحكم بالآية، إلا بالقرائن، يعني لابد يكون فيه قرينة. ونأخذ مثال على ذلك. شوفوا التفسير المباشر. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: نزل قوله تعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم في 6 من قريش. إيش قال أبو ذر؟ نزلت في 6 من قريش. هل في احتمال أنها نزلت في غيرهم؟ ما في احتمال. هذا تفسير إيش؟ مباشر. علي وحمزة وعبيدة بن الحارث وشيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. وفي رواية عن قيس بن عباد قال: سمعت أبا ذر يقسم قسما أن هذه الآية هذان خصمان اختصموا في ربهم نزلت في الذين برزوا يوم بدر، حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث وعتبة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. وقال علي رضي الله عنه: فينا نزلت هذه الآية هذان خصمان اختصموا في ربهم. فالروايتان صحيحتان عن هذين الصحابيين، يعني علي بن أبي طالب وأبو ذر، وتدلان على أن هذه الصيغة مستخدمة في سبب النزول الصريح. فقسم الصحابي أبي ذر وحكاية علي صاحب الحدث بقوله فينا نزلت قرينة قوية على أن هذه الصيغة في هذين الأثرين دالة على سبب النزول المباشر. إذن ما هي القرينة التي جعلتنا نقول أن سبب النزول هذا سبب نزول مباشر؟ أن أبا ذر أقسم أنها نزلت في هؤلاء 6، وأن علي كان يقول فينا، هذه النون نون المتكلم، فينا نحن نزلت هذه الآية، يعني هذان خصمان اختصموا في ربهم. إذن هذه القرينة التي استدلينا بها على أن هذا تفسير مباشر صريح. مثال آخر عن عائشة رضي الله عنها قالت: نزلت هذه الآية: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها في الدعاء. وفي الآية الأخرى وفي الآية هذه قول آخر، وهو أن الأمر بالمخافة في الصلاة لا الدعاء، بدلالة قوله بصلاتك. ركزوا معي الآن الآية ولا تجهر بصلاتك، القول الأول فيها أنه أمر، أن المراد بها الدعاء. القول الثاني أنه أمر بالمخافة في الصلاة لا الدعاء، بدلالة قوله بصلاتك، وهي الصلاة المعروفة المشروعة. طيب، هل هذه الأقوال الآن أقوال متعارضة؟ لا، هذه ليست أقوال متعارضة، ولكن هذه أقوال فيها قرائن. القرينة تدل على المراد بهذا السبب الذي نزلت فيه هذه الآية. يقول: لا يمتنع أن يدخل الدعاء في هذا الأمر، خصوصا أن سياق الآيات في الدعاء، كما قال تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. إذن عائشة رضي الله عنها عندما خصصت هذه الآية بالدعاء، وفي القول الآخر عندما قيل أن المخافة المقصود فيها الأمر بإخفاض الصوت في الصلاة بدلالة قوله ولا تجهر بصلاتك،
كل منهم نص على أنه تفسير صريح مباشر، ولكن القرينة التي استند عليها مختلفة وكلها صحيحة ما فيها إشكال. الصيغة الثانية من الصيغ التي ذكرت قوله نزلت في قبل أن ننتقل للصيغة الثانية ما يتعلق بالتفسير المسند لأسباب النزول، وأنا ذكرت لأحد الإخوة سأبين هذا في أثناء الدرس. بعض العلماء قد جعل صيغة نزلت في اللي شرحناها قبل قليل من قبيل التفسير المسند. إيش معنى التفسير المسند اللي يسأل عنه الشيخ قبل قليل؟ يقصد به المرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم، مثل الإمام البخاري الذي يروي مثل هذه الصيغة بالإسناد، ولو لم تكن مرفوعة لاكتفى بتعليقها كما يعلق جملة من التفسير المروي عن الصحابة والتابعين وتابعيه. إذن هذه معنى مسألة مرتبطة بصحيح البخاري يجب أن نتنبه إليها، أن الإمام البخاري يرى أن أسباب النزول التي جاءت بصيغة نزلت فيه، يعني أسباب نزول مباشرة صريحة، أنها من قبيل التفسير المسند. طب كيف نعرفها عند البخاري؟ نجد البخاري عندما يذكرها يرويها بصيغة الإسناد مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أما الصيغ الغير صريحة فنجد البخاري يذكرها بدون إسناد، فنسميها من تعليقات أو معلقات البخاري. وهذا يدل على أن أسباب النزول كان العلماء ينظرون إليها إلى أنها حديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، أثر ثابت عن الصحابة رضي الله عنهم، وعندما يرفعونه إلى النبي عليه الصلاة والسلام هم يكادون يجزمون أن الصحابي إنما سمعه من النبي عليه الصلاة والسلام. وهذه مسألة مهمة تعطينا فضيلة وشرف أسباب النزول. من الأمثلة على ذلك ما جاء في صحيح البخاري في قوله تعالى: قال البخاري باب قوله يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. شوفوا إيش قال الآن البخاري. قال ابن عباس: الأنفال المغانم. قال قتادة: ريحكم الحرب. يقال نافلة عطية. حدثني محمد بن عبد الرحيم حدثنا سعيد بن سليمان قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير. إيش فعل البخاري الآن؟ يسوق لك إيش؟ السند. قال: قلت لابن عباس: سورة الأنفال؟ قال: نزلت في بدر. إذن البخاري نقل لنا هذا القول مرفوعا إلى النبي عليه الصلاة والسلام مسندا ليبين لنا أهميته وأنه عنده في حكم الأحاديث المسندة. طبعا في أمثلة كثيرة عند البخاري، بس أنا سأكتفي بهذا المثال حتى نختصر كثيرا لأن الوقت يعني يداهمنا. خلونا ننتقل أيضا إلى صيغة أخرى من صيغ أسباب النزول، وهي ذكر السبب المباشر للآية ثم يقول فنزلت. لاحظوا معي، في السبب المباشر قلنا أن الصحابي كان يقول فينا نزلت ويذكر بعدين سبب النزول. الآن ماذا يقول؟ يذكر السبب المباشر للآية ثم يقول فنزلت. ترى هذه ليست صيغة مباشرة، هذه ليست صيغة مباشرة. ولهذا بعض طلبة العلم لمن يقرؤون في أسباب النزول يخلط بين الصيغة المباشرة والصيغة الغير مباشرة. إذن الصيغة الثانية وهو ذكر السبب المباشر للآية، وغالبا ما يذكر السبب ثم يتبع بقوله فنزلت أو فأنزل الله، فكل هؤلاء يدخلها في المسند لأنها مرفوعة إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إذن حتى التي يقال عنها فنزلت تدخل عندنا في المسند. طيب ليش تدخل في المسند؟ لأن الحاكم في المستدرك بين وأورد أسباب النزول الصريحة عن الصحابة الكرام وأخبر أن لها حكم الرفع، وذكر ذلك في كتابه معرفة علوم الحديث. إذن الحاكم بين في كتابه معرفة علوم الحديث أن أسباب النزول التي يذكر فيها السبب ثم يقال بعد ذلك فنزلت لها أيضا حكم المرفوع المسند، مثل ما مر معنا
في المباشر أو في أسباب النزول المباشرة. نأخذ مثال على هذه الصيغة من صحيح البخاري. قال البخاري: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمعت جابرا قال: كانت اليهود تقول إذا جامعها من ورائها جاء الولد أحول، فنزلت: نساؤكم حرث لكم. ما الذي تقدم الآن؟ فنزلت في كذا أم سبب النزول؟ سبب النزول. ومع ذلك أسنده البخاري كما أسند السابق. في صحيح مسلم أيضا مثال آخر، بس عشان ننوع كتب السنة لنأخذ منها الأمثلة، باب في قوله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. قال مسلم: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن الأعمش عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله في قوله، طبعا هو عبد الله بن عمر، في قوله عز وجل: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. قال: كان نفر من الجن أسلموا وكانوا يعبدون، فبقي الذين كانوا يعبدون على عبادتهم وقد أسلم النفر من الجن. لاحظ الآن، لم يذكر في بداية الكلام أنها نزلت في هذا الأمر، وإنما ذكر لنا الآية والسبب النزول. قال: حدثنا أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الله: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. قال: كان نفر من الإنس يعبدون نفرا من الجن، فأسلم النفر من الجن واستمسك الإنس بعبادتهم فنزلت. قوله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. إذن الإمام مسلم ساق لنا سندين وليس سندا واحد. في السند الأول ذكر سبب النزول ولم يذكر فنزلت، ثم ساق السند الثاني وذكر فيه سبب النزول ثم قال فنزلت. فإذا أسباب النزول التي تكون صيغتها بذكر السبب ثم يقال فنزلت تأخذ أيضا حكم الحديث المسند المرفوع. ننتقل الآن إلى التنبيه الخامس والأخير، وهو ما يتعلق بتعدد أسباب النزول. تعدد أسباب النزول والنازل إيش؟ واحد، يعني عندنا عدة أسباب كلها اجتمعت في آية واحدة. نأخذ مثال على ذلك. الأسباب الواردة في قوله تعالى: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. نأخذ الآن الأسباب اللي جاءت في هذه الآية. أورد البخاري بسنده عن شقيق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين وهو فيها فاجر ليقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله وهو عليه غضبان. قال: فقال الأشعث: في والله كان ذلك، كان بيني وبين رجل من اليهود أرض فجحدني فقدمته إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألك بينة؟ قلت: لا. قال: فقال لليهودي احلف. قال: قلت: يا رسول الله، إذن يحلف ويذهب بمالي. فأنزل الله تعالى: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. الآن هذه الآية ذكرت أن السبب النزول كان متعلقا بالأشعث والرجل اليهودي. طيب نشوف الآن سبب النزول الآخر لنفس الآية. وأورد البخاري كذلك بسنده عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه أن رجلا أقام سلعة وهو في السوق فحلف بالله لقد أعطي بها ما لم يكن يعطى ليوقع فيها رجلا من المسلمين، فنزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. إذن نفس الآية جاء فيها أكثر من سبب نزول. هنا نقول القاعدة اللي ذكروها الإخوة قبل قليل، وهي أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. ينطبق على هذا وينطبق أيضا على ما ذكرناه ابتداء
من أن المراد بأسباب النزول ليس الأعيان، وإنما هي عامة للأمة. بقيت معنا جملة أمثلة متعلقة بنفس المسألة، لكني أنا سوف أقف على هذا القدر، ولعلنا نستكمل إن شاء الله ما يتعلق بالمسألة الأخرى المهمة المتبقية معنا، وهي الصنفان الآخران المتعلقان باختلاف التنوع في بداية مجلس الغد بإذن الله تعالى. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، ورزقنا العلم النافع والعمل الصالح. الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وإياكم. تفضل. لا، ليست كل الآيات اللي جاءت في القرآن ورد لها سبب نزول. القرآن أنواع، في من القرآن ما نزل ابتداء بدون سبب نزول، وفي ما نزل بالسبب لحدوث سبب نزول كان سببا فيه إما حادثة وإما سؤال. الذي نريد أن نصل إليه بأن الذي يريد أن يتعلم معاني القرآن، فالآيات التي وردت فيها أسباب نزول يجب ألا يهمل معرفة هذه الأسباب، لأنه لا يستطيع أن يتعرف على كل المعاني المحتملة في الآية والأحكام الواردة في الآية دون أن يرجع إلى سبب النزول. هذا الذي نريد أن نقصده. أما مسألة أن كل آية نقرأ لها سبب نزول، أصلا لا يوجد لكل آية سبب نزول. فالقرآن في آيات نزل كان لها سبب نزول، وآيات ليس لها سبب نزول وإنما نزلت مباشرة بدون سبب. هذا الأصل عندنا في أسباب النزول أنها جاءت للعموم ولم تأتي لأعيان خاصة. هذا هو الأصل، لا أشخاص ولا أعيان معينة. بقي سؤال آخر عند الإخوة؟ جزاكم الله خيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.